لو اللي معاك بقى ما بيحكيلكش زي الأول، ممكن تكون أنت السبب وأنت مش واخد بالك، مش عشان خيانة ولا عشان زهق، لكن عشان كلمة بتتقال كل يوم وأنت فاكرها عادي، كلمة فيها تقليل. يمكن تقولها بهزار، يمكن وأنت متضايق، يمكن وأنت فاكر إنك بس بتصحح أو بتفوق اللي قدامك. تقوله ما أنت دايما كده، هو أنت عمرك بتعرف تتصرف؟ بص فلان بيعمل إيه؟ الجملة بالنسبة لك عدت، لكن بالنسبة له ما بتعديش. هو بيضحك قدامك ويمكن يرد عادي، لكن جواه حاجة بتتأثر. كل مرة يسمعها ثقته بتتهز شوية، إحساسه إنه كفاية في عينك بيقل شوية، ومع الوقت يبدأ يفكر قبل ما يحكي لك أي حاجة، يحسبها. لو قلت كده هيرد إزاي؟ لو غلط هيعايرني بإيه؟ فيختار أسهل حل، يسكت. السكوت ده مش هدوء، السكوت ده انسحاب من إنه يحكي، من المشاركة، من الحماس. بدل ما البيت يبقى مساحة أمان، يبقى مكان لازم يثبت فيه نفسه كل يوم. أصعب إحساس على أي إنسان مش إنه يغلط، أصعب إحساس إنه يحس إنه عمره ما هيبقى كفاية في عين اللي بيحبه. ولما الإحساس ده يكبر، المسافة تكبر معاه، مش مسافة جسم، مسافة روح. البيوت ما بتقعش فجأة، هي بتضعف كل يوم بكلمة، بنبرة، بنظرة فيها تصغير. وإنت ممكن تكون شايف نفسك بتبني، لكن من غير ما تاخد بالك بتكسر. قبل ما تقول الكلمة اللي شايفها بسيطة، اسأل نفسك: أنا برفع اللي قدامي ولا كل شوية بهز الأرض من تحته؟ الكلمة نور، بس ساعات بتوجع.